السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا بكم أعزائي متابعين قناة الرياضيات مع أيمن عبد الله ومهارة ضرب عددين في ثواني معدودة. هنا لو جينا إن احنا نضرب 21 في 13 إزاي إن احنا نوجدها بسهولة، وأعداد هنا كثيرة، جايب لك أعداد هنا 5 مسائل متنوعة لضرب عددين. هنا تابعوني من أول حلقة لآخرها. لك رجاء اللي بيشوفنا لأول مرة يشترك في القناة ويفعل زر الجرس ليصل كل جديد، والباحث على مهارات الرياضيات يجدها في قائمة التشغيل في قائمة بعنوان مهارات الرياضيات. نبدأ الفكرة والطريقة. بداية لابد لنا ان احنا هنحدد هنا 3 اماكن للحل. هنا نعمل خطوط هنا ده للشرح في البداية، وبعد كده هتحلها مباشرة في ثواني من اول مسألة، بس نوضح الدنيا ماشية ازاي ونفهم الطريقة. هنا في البداية عندك الأحاد، هنبتدي ده الأحاد اللي هنا 3، وهنا الأحاد الواحد اللي متواجد هنا، فبالتالي الأحاد هو هيتحط معانا هنا. طيب هنبتدي إن احنا نضرب هنا الأحاد في الأحاد. ده عملية إيه؟ ضرب. بنضرب هنا 3 في 1 بكام؟ الناتج هيكون 3، ونضع ال3 هنا موجودة في خانة الأحاد. طيب وخانة العشرات هنا هنتركها الآن، وهنشتغل على آخر خانة اللي موجودة هنا. طب ده هنحسبها إزاي؟ هنا هنروح لخانة العشرات اللي هي موجودة هنا، وخانة العشرات نفس الشيء، وطبعا هنضعها هنا الناتج بتاعها. فهيكون معانا هنا لما نضرب، خلي بالك من الخطوة دي، الواحد مضروبة في 2 يبقى نضع هنا الاتنين، يبقى هنا هيكون معانا الاتنين، ودي كانت حصيلة ايه؟ ضرب هنا الواحد او خانة العشرات في خانة العشرات كما رأينا. طب فاضل الخانة اللي في المنتصف هنا، نجيبها ازاي؟ خلي بالك من الخطوة اللي جاية دي. هنا الأحاد هيتضرب في العشرات، يعني أول واحد هنا يتضرب في تاني واحد. تمام؟ عملية ايه؟ ضرب. هنا ضرب. طيب واحنا اتفقنا مش روحنا كده مش هنرجع فاضيين، لا، وكمان دي كمان هنا الأول يتضرب في التاني هنا، ده عملية ايه؟ ضرب أيضا. طيب التلاتة هنا مضروبة في الاتنين، الناتج كام؟ 6، يبقى هيكون الناتج معايا 6. طب وهنا الواحد في واحد هنا هيكون 1. طيب نعمل عملية ايه؟ جمع للعددين دول، 6 و1 7، ونضع ال7 هنا، والخانة دي هي اللي موجودة معانا أوجدناها وعرفنا. يبقى إذا الناتج هيكون عبارة عن 273. طيب عايزين إن احنا نشتغل المسألة التانية ونشوف، وبعد كده نبطل بقى إيه عملية الألوان ونبتدي إن احنا نحسبها مباشرة. هيبتدي هنا الجزء ده. اتفقنا إن احنا هنضرب إيه؟ أحاد في أحاد. هنا 2 في 2 بكام؟ ب4 أهي. جميل. يبقى وضعنا هنا ادي الخطوط بتاعتنا عشان تبقى ايه؟ واضحة. طب بعد كده هنبتدي ان احنا نعمل ايه؟ نضرب هنا العشرات في العشرات. دي ضرب 2 في 3 بكام؟ دي ضرب طبعا كل ده 6، نضع ال6 هنا. طيب اتفقنا ان احنا بنروح الجزء ده هنا، الجزء ده الاول في التاني. 2 في 2 بكام؟ ب4، يعني الناتج هنا هيكون معاك 4. طيب وهنا دي عملية كانت ايه؟ ضرب. التلاتة دي هتتضرب في الاتنين، طب هيكون الناتج كام؟ 6. طب هنا ال6 اما نيجي نجمعها مع ال4 هتكون 10. هل هحط ال10 مباشرة هنا؟ لا، هنضع صفر كده، وهنا 1، نطلع بالواحد للخانة التانية. يعني إذا الناتج الأخير هيكون عبارة عن هنا 4 هنا صفر 7، يعني 704. هذا هو الناتج بتاعنا. طب هنا عايزين نضرب ال82 في 51. هنا الواحد هنضربه في الاتنين بكام؟ ادي 2. جميل. طب والخانة الأخيرة دي اللي هي الخمسة، خانة العشرات 5، نضربها في 8 بكام؟ ب40. طب هنا في الآخر مصرح ليك إنك تحط ال40 كاملة. اكتبها كاملة هنا، يعني هنا الصفر ادي ال4، يعني ال40 اكتبها كاملة. طيب الخانة اللي موجودة هنا بنجيبها ازاي؟ الأول في التاني. هنا الواحد في 8 ب8. جميل. يبقى هنا معايا 8، وهنا الخمسة في 2 بكام؟ ب10، زائد ال10 يبقى هنا بتساوي كام؟ 18. طب ال18 هنكتب هنا كام؟ هنا 8، ومعانا ايه؟ الواحد. طب نبسط بقى الدنيا، يبقى هنا 2 8، وهنا الواحد وصفر يعني 1، وهنا 4، يعني العدد هيكون عبارة عن 4182. طب نشوف المسألة اللي بعدها. هنا
من غير بقى الخطوط، وتعالى نجرب هنشتغلها ازاي كده عشان نتعلم نحسبها ذهني على طول مباشرة. 2 في 2، 2 في 3، هنا هيكون الناتج معايا 6. جميل. وهنا عندك نروح للآخر نجيب العددين دول. 4 في 6 ب4 وكام؟ 24. جميل جدا. طب العددين العدد بقى اللي في المنتصف هنا بنجيبه ازاي؟ كنا بنضرب الاتنين دي، خلي بالك الاتنين دي في كام؟ 2 في آخر واحد، يعني الأول في الآخر. 2 في 6 بكام؟ مفروض 12، ادي 12 اهي. وهنا الأربعة في 3 بكام؟ 4 في 3 ب12. طب 12 و12 4 وكام؟ 24. ادي الأربعة ومعانا ايه؟ الاتنين. نجمعهم مع بعض يبقى دي 6 4 هنا، واتنين واربعة كام؟ 6 تاني واتنين، يعني اذا العدد 2646. طب نشوف المسألة الأخيرة ونحاول إن احنا نحسبها بهدوء بسيط جدا. هنا هناخد هنا التلات أماكن، نراجع برضو هنا الفكرة بتاعتنا ونعمل زي ما ابتدينا في الأول عشان الكل إيه لو نسى يراجع. هنا العدد الأول بنضربه في العدد الأول ونضعه هنا. طيب هنا التلاتة، 3 نضربها في 4 تعطي كام؟ 12. فبكتب ال 12. هل هكتبها كاملة ال 12 ولا هكتب 2 ومعانا الواحد للخانة التالية؟ أيوة، خلي بالك بقى من المسألة دي. يبقى بتكتب هنا في الأول 2 وتطلع، ما تنفعش تحط منزلتين مرة واحدة، لا، منزلة واحدة والمنزلة التانية تصعدها للخانة التالية. في الآخر بس اللي تضع منزلتين عادي، مفيش أي مشكلة. طيب بعد كده بعمل إيه؟ بضرب هنا الخانة دي الستة، خانة العشرات في خانة العشرات، وأضعها في الآخر هنا. الستة في 4 بكام؟ ب24. ادي 24 بنضعها كاملة هنا، مفيش أي مشكلة. طيب فاضل الخانة اللي هنا في المنتصف، كنا بنجيبها ازاي؟ هنا الأول بتضربه في الأخير، الأول في العدد التاني هنا، عملية ايه؟ ضرب. طيب 3 في 4 بكام؟ ادي 12. طيب وبضرب هنا التاني هنا في الأول هنا. طيب 4 في 6 بكام؟ ب4 وإيه؟ و20. طب لما نيجي نجمع، أنا جايب لك مسألة صعبة عشان لو قابلك أي عددين مضروبين تقدر تحلها بسهولة. هنا ال 12 زائد ال 24، اجمع 2 و4 هنا 6 أهي. ومعاك هنا خلي بالك الواحد واتنين 3. طب دي نجمعها ازاي أو نكتب العدد ده ازاي؟ عادي جدا، أدي الاتنين، 1 و6 كام؟ 7. وخلي بالك هنا التلاتة دي تصعد للخانة التالية، يعني لأن احنا طبعا هنا لازم يبقى خانة واحدة، منزلة واحدة. 3 و4 كام؟ 7 أيضا. والاتنين الأخيرة نكتبها. يعني أفهم من كده إن العدد عبارة عن كام؟ 2772. أتمنى أن أنتم تكونوا استفدتم من حلقة النهاردة. رجاء مشاركة الفيديو لتعم الفائدة على الجميع. شكرا لكم والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.